ايوه حبيبتي، الميزانية ما بقتش تستحمل خالص. استخدم هير ماسك ولا استخدم كونديشنر؟ تعالي حبيبتي انا هقولك تعملي ايه. ده كان مقطع تمثيلي، واهلا بيكم في حلقة جديدة من وفري واوعي تهدري. كل حاجة دلوقتي طبعا بقى ليها سعر، البلسم ليه سعر والهير ماسك ليه سعر. استخدم ايه او ايه اللي انا اشتريه اصلا؟ بعيدا عن الفرق بين الهير كونديشنر والهير ماسك، وان اصلا المفروض ان انا استخدم شامبو وبعدين كونديشنر وبعدين هير ماسك، انا هقولك لو ميزانيتك محدودة ايه الاهم. ده بيرطب وده بيرطب، ده بيقلل هيشان وده بيقلل هيشان، بس ده مواده الترطيبية اعلى بكتير، والإفكت بتاعه على الشعر بيكون اعمق وبيكون اكثر تركيزا. فانا كمنة ككونسيومر اصلا انا بشتري هير ماسك وخلاص، ما بقيتش بشتري بلسم، لان انا عايزه الترطيب بتاعه وعايزه الإفكت بتاعه، عايزه استخدمه قبل الشاور، عايزه استخدمه بعد الشاور، مثلا اسيبه على شعري ربع ساعه يغذي شعري، بالذات لو انا شعري جاف، بالذات لو انا شعري كيرلي، بالذات لو